بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم متابعينا الكرام، حباكم ألف ومرحب بكم في فيديو جديد. اليوم عندنا بخور الضفر الجميل. وقبل ما أبدأ في التفاصيل، رجاء الناس اللي بتشاهدنا الآن رجاء الانضمام للقناة وعمل لايك وشير للفيديو. والناس أول مرة يزوروا قناتنا رجاء الانضمام للقناة، وحياكم الله، مرحبا بكم، حباكم ألف في قناتنا. بداية بالنسبة لبخور الضفرة، أول حاجة بنقوم بنظافة الضفرة. بضعها في حلة الضغط أو البريستو لمدة ربع ساعة، وبضيف معاها دهن وقشر برتقال وفحمة وقليل من الفيري، وبغلق الحلة لمدة ربع ساعة تقريبا. وبعد ما افتحها بلقى الحمد لله الضفرة ريحتها تغيرت تماما واصبحت نظيفة، ولو فيها لحم بيطلع بسهولة بنحكه بالموس. بعدها بديها شوية صندلية واقلبها قليل جدا في النار، وممكن تتجاوزوا الخطوة دي في حالة البخور. بنعمل شيرة في النار. شيرة البخور عبارة عن الضفرة ما بتحتاج لسكر كتير. بضيف حوالي نصف كوب سكر، وعليه حوالي يعني عصرة ليمونة واحدة وقليل من الماء، وبحرك الخليط بتاع الشيرة لين ما يتجانس تماما السكر مع الليمون والماء. وببدأ بضيف الضفرة المنظفة، وممكن أضيف معاها قليل من الصندل المبشور، وأحركها تماما، وأضيف ليها برضو حوالي فنجان من المسك أو مسك سائل متوفر لديكي، وبقلبها فيهم تماما لغاية ما يمتزجوا تماما مع بعض. بعد ذلك بتنزليها من النار، وبتضيفي ليها صندلية، كمية وافرة من الصندلية حسب كمية ضفرتك، وممكن بخات من العطر الفرنسي، أي عطر فرنسي عندك، بخات قليلة ما كثيرة، لأنه رائحة الضفرة جميلة جدا ما بتحتاج لعطور كثيرة. بعدها بتغلقيها في برطمان أو الشيء اللي عايز تحطي فيها، وتستعمليها بالعافية. حقيقي يعني الضفرة ما فيها أي كلام، إبداع إبداع إبداع، وجميلة جدا ورائحتها حلوة، وقليل جدا جدا من البخور ده يعني كافي للتحضير، كافي تماما للتحضير. وممكن إذا حبيتي مثلا توفريه، ممكن تشيلي قليل جدا من البخور ده وتلخبطيه مع بخورك بتاع الشاف، بديه نكهة جميلة. وإذا حبيتي يعني عطر معتق، ممكن تشيلي قليل جدا منه، تضعيه في النار، وإن شاء الله هتحصل على رائحة جميلة جدا. بخور جميل، أتمنى تجربوه، وخصوصا للعرايس، وربنا يسعد العرايس جميعا ويسعدكم جميعا. أتمنى تكونوا استفدتوا من الفيديو، وادوني تعليقاتكم في التعليقات، اكتبوا لي آراءكم، وإن شاء الله حارد عليها بإذن الله. وهذا كل ما لدينا اليوم، وأترككم في رعاية الله وحفظه. لا تنسونا من اللايك فرد حب. يلا، في أمان الله.